بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. إن شاء الله الشرح يكون واضح. والله يا هو بحثن بي أنا عشان أتأكد من شغلي. أوريكم وش اللي أنا سويته. البلوك هنا ما في شيء، والإريت برضه ما في شيء هنا. نروح موقع فايروس، موقع تيست، ونحمل فيروسات أكثر من مرة. نجرب هذا وهذا ذا والجافا. سكر هذا، مع السلامة. سكر هذا، أنا مجرد جربنا أكثر فيروسات. نروح الحين أليرت نجرب. طلع عندي هنا الوقت، التاريخ، اي بي حق شو اسمه هنا بيف، واي بي ويندوز. هنا البلوك، هنا عطى بلوك أكثر من مرة، فكذا ضبط الشغل. طب وش اللي أنا سويته؟ سكر هذه، سكر هذا. وش رحت اللي هو لا إله إلا الله السيستم، ثم باكج، هنا فايل، وكتبت السنورت وثبت تثبيت عادي نفس اللي بالفيديو. بعدها رحت للسيرفر، رحت السنورت. طيب نمشي حبة حبة عشان أنا سويت إعدادات كثيرة ما أدري وش اللي بديت فيه. لكن من هنا السنورت، بعد ما نثبت السنورت ما راح يطلع معنا هذا. بنروح اليوم global setting ونأشر enable sort. تسوي لك هنا حساب وطريقة الحساب عشان تفعل الرول اللي من ضمنها من update هذا، عشان كذا هذا يتفعل معك. ما لنا علاقة بالأخير هذا يعني كنا. طيب روح هنا خليني أدخل أطلع من الحساب. تكتب يمين يمين الباسورد مرة ثانية وتأشر عليه كل الخيارات هذه. بعدها تروح لإيميلك وتجيك رسالة اللي هي confirm وتفعل حسابك. فإذا فعلته تدخل عليه من هنا، تروح من هنا على الإيميل، نروح هذا on كود وتنسخ الكود كامل. هنا احنا وصلنا، وتسوي له لصق وتفعل الخيار ونفعل هذا عليه. كليك enable download snort، أيضا نفعل الخيار هذا و enable open API و enable API open text roles. هنا نختار يوم، هنا الوقت، هنا 30 دقيقة. نفعل الخيار أيضا هذا snort sync وتسوي له سيف. طيب هذا بالنسبة اللي هو global setting. ثم نروح نسوي update، تضغط على الابديت
وراح يتفاعل معك كلهم. يطلع لك هنا success، ثم نسوي هنا force update alert. نجي بعد عشان نعرفها أيضا البلوك. نروح اللي هو pass list، تضيف add. طبعا عشان أنا فعلتها من قبل فتضيف add وتطلع لك الصفحة هذه. هنا تكتب أي اسم، ما هي مشكلة. هنا الوصف حق تكتب أي شيء. نفعل الخيارات الأربعة. هنا تضيف الاي بي اللي هو البي اف، مو البي اف عفوا، اللي هو الاي بي عندك حق المتصفح. وهنا تضيف البوابة الافتراضية الديفولت. وهذا الاي بي اللي هو حق البي اف اللان اللي هو هذا حسب الموجود عندك اللي هو اللان. تمام. طيب هذا البي اس ليست. هنا ما سويت شيء برضه، هنا ما سويت شيء. هذا ما جيته. طيب هذا بعد نفس الشيء. طيب نرجع اللي هو انترفيس. طبعا نضيف في هنا اد، لكن عشان انا ضفت 2 فنضيف وتطلع لك الصفحة هذه. تطلع لك الصفحة هذه، تختار هنا 1، هنا برضه 1. هنا تفعل alert. هنا تخلي نفس الخيار هذا log authentication أنا أعتقد، وهنا log alert. وتفعل البلوك والاي بي اس مود يكون ليجاسي. نفعل الخيار هذا نيو كيرن ستيتس. هنا نختار both. أيضا نفعل خيار اللي enable search. هنا ما نغير أي شيء، نسوي له سيف. طيب هنا ألوان كاتريكس. تفعل الخيار اللي هو هذا، أظن إنه تلقائي موجود. تفعل اللي هو IPS policy. وهنا تختار security وتختار وتفعل اللي هو enable snort الخيار هذا، ثم تختار الصف هذا كامل. طبعا لو اخترت اللي هو select L راح يختار لك الصف هذا والصف هذا، بس احنا نبي بس الصف هذا. تفعله كامل، عفوا العمود، احنا نبي بس العمود هذا. تفعله كامل، تنزل الأخير، تختار سيف. هنا الوان رولز، تختار اوتو. طبعا عشان فعلته يجيك هنا خيار تأشر عليه صح، ثم هنا تأشر على enable الجميع enable all، راح يأشر عينك الصح هذا كله راح يأشر له، ثم تسوي له apply. بعدها نروح على الألوان. هنا ما في شيء سويته، بس أتأكد. لا ما في شيء. هنا ألوان بروبرس، تفعل له enable performance status والauto roll text rows. أيضا تفعل الخيارات هذه، أظنها موجودة من قبل. الهوست ما سويت فيه شيء. أيضا خلينا عشان يكون واضح لكم بروتوكول هنا ما سويت فيه شيء. SSH يعني ما سويت فيه شيء. HTTP ما سويت فيه شيء. أيضا هذا ما سويت فيه شيء، هو بس واحد مجموعة واحدة اللي اشتغلت به. هنا ما سويت شيء.
أيوة هذا هو application ID detection. نفعل الخيار هذا اللي هو enable، وأيضا نفعل app ID space login. هذا ما في أي شيء سويته، نتكلم ما سويت فيه أي شيء. سوي السيف. هنا ما في شيء سويته. عنوان اللوج هنا ما سويت شيء. لا هنا ما سويت شيء. طيب هذا بالنسبة للانترفيس اللي هو الخيار هذا. نضيف خيار ثاني. هذا جينا شرحنا. طيب نضيف واحد ثاني، نضغط هنا كلمة add ونختار اللي هو LAN enable. أيضا هنا alert setting نختار هنا check، نختار capture. هنا ما في شيء، نسوي السيف. هنا اللان كاترينج ما في أي شيء، واللان روز أيضا ما سويت فيه شيء. هنا بعد ما في شيء، هذه كلها ما جيتها. هذه كلها ما جيتها. بس هذه اللي بالضبط أنا سويت، فإن شاء الله الشرح يكون لكم واضح.